नशिस्त का आगाज तिलावत कुरान मजीद से करता हूँ। मुल्क पाकिस्तान का मारूफ नाम और खूबसूरत आवाज के मालिक क़ारिउल कुरान जनाब मोहतरम क़ारी मोहम्मद ज़व्वार साक़िब, उनसे इल्तमास करता हूँ कि वह तशरीफ लाएं और तिलावत कुरान मजीद से इस नशिस्त का आगाज फरमाएं। जनाब क़ारी मोहम्मद ज़व्वार साक़िब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا عبادي الذين آمنوا فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم. الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. صدق الله العظيم.